يسع لنا أن أقرأ لكم جميعا، فهو الأستاذ الدكتور أبو صالح أنيس لقمان الندوي، رئيس إدارة البحوث والترجمة بمؤسسة سدرة، سيقدم لنا موضوعا هاما عن اللغة العربية. فنفضل الآن الدكتور أبو صالح بطرح الموضوع لمدة 20 دقيقة، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسمعونني؟ السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، صوت مسموع يا أستاذ. تسمعونني جيدا؟ نعم. طيب، شكرا جزيلا على هذه الدعوة الكريمة لكل المسؤولين في الإدارة الجامعية جامعة مالان، وخاصة رئيسة القسم العربي الدكتورة هني وآخرين وكل فريق العمل. وبداية أهنئكم بهذا التنظيم الراقي وبهذه الاستضافة اللطيفة وهذه المقدمة الرائعة. من البداية عرض الطلاب في ما سميتموه ترنيمة النشيد الوطني، وكذلك النشيد الخاص والنشيد الترحيبي. فدعوني أبدأ ببيت شعر من النشيد الترحيبي: السلام عليكم، الذي قدمه الطلبة والطلاب والطالبات من قسم الأدب العربي. فإن فيه بيتا من الشعر هو خلاصة حديثي اليوم أو مقالتي هذه. وفي النشيد هم يقولون: فهم يدرون أنهم لا يدرون، فسيطلبون دائما أبدا. هذه هي الخلاصة التي سأتوصل إليها، أنهم يدرون في الحقيقة، إذا كانوا يدرون أنهم لا يدرون، وهذا سيدفعهم إلى مواصلة طلب العلم مدى الحياة والتعلم مدى الحياة. فهذا هو دور متعلم اللغة العربية في العصر الرقمي، أن يدروا أنهم لا يدرون ويواصلون لإزالة هذا الجهل، يواصلون طلب العلم والتعلم وإتقان مهارات اللغة العربية. وأيضا أصارح في البداية بأن أنا دائما أخاطب بالدكتور كذا كذا. أنا لست دكتورا، أنا دائما أسمي نفسي أنا مريض بحب اللغة العربية، ولست دكتورا ولا أحمل شهادة الدكتوراه. وتحدثت عنها في حواراتي التلفزيونية وكذلك المقابلات المنشورة في الصحف والجرائد. إنما عندي شهادة العالمية في اللغة العربية وعلوم الشريعة من دار العلوم ندوة العلماء. وقديما كانت هذه الشهادة في الأزهر وفي غير الأزهر تعادل، حسب التصنيف القديم، تعادل الدكتوراه. كانت هي أعلى شهادة جامعية في المعاهد الدينية القديمة حسب النظام القديم. وأيضا أصرح بأن ما أقدمه ليست مقالة علمية أو ورقة بحثية بمفهومها الأكاديمي المعروف، وإنما هي كلمة أو محاضرة كنت أنوي إلقاءها مرتجلا بالاستناد إلى عرض تقديمي يتضمن مجرد رؤوس أقلام في هذه الندوة الافتراضية حول الموضوع المحدد، والذي ينظمها قسم الأدب العربي في كلية الآداب بجامعة مالانغ الحكومية العريقة، بيد أنني اضطررت إلى تسطيرها وصوغها في قالب هذا المقال تلبية لطلب اللجنة التنظيمية الموقرة. حاولت فيه تسليط الضوء على دور متعلم اللغة العربية في العصر الرقمي الذي نعيشه هذا العصر، وذلك طبعا في حدود فهمي المتواضع لعناصر الموضوع، وعلى ضوء خبراتي وتجاربي الشخصية في مجال تعلم اللغة العربية وتعليمها قبل شيوع استعمال البرامج والتقنيات والتطبيقات الرقمية وبعد شيوعها. والكلمات الرئيسة التي هي يتكون منها عنوان المحاضرة أو الكلمة: والعصر الرقمي، والتقنية الرقمية، واللغة العربية، والتعلم، ودور المتعلم. هذه هي العناصر والكلمات المفتاحية التي يدور حولها حديثي هذا. ما العصر الرقمي؟
سمي العصر الرقمي بالنسبة إلى الثورة الرقمية، ويطلق عليها أيضا الثورة الصناعية الرابعة، التي نشأت منذ بضعة عقود ثم تطورت بخطى متسارعة حتى امتد سلطانها إلى كل مناشط الحياة الرئيسة في عالمنا الراهن، وعلى كلا المستويين الفردي والجماعي، بحيث لم يعد بمقدور أحد أيا كان أن يتجاهلها أو يستغني عن التفاعل معها بشكل من الأشكال، وذلك من خلال ما أنتجته هذه الثورة من أجهزة ووسائل تقنية غير مسبوقة في سرعتها الهائلة وقدراتها الاتصالية والإنتاجية والتنفيذية المذهلة. منها على سبيل المثال للحصر شبكة الإنترنت، هذه الشبكة التي تربط بعضنا ببعض رغم كل هذه الحدود والفواصل والحواجز والمسافات الشاسعة جغرافيا، والهواتف النقالة الذكية والذكاء الاصطناعي والبيانات الضخمة وسلسلة كتل البيانات والحوسبة السحابية وإنترنت الأشياء والتعلم الآلي والتطبيقات والبرمجيات المتنقلة والتكنولوجيا النانوية أو النانوية نانو تكنولوجي والطباعة ثلاثية الأبعاد 3D printing والروبوتكس. وقد أحدثت هذه التقنيات الرقمية تحولا جذريا عميقا في حياتنا اليومية وأساليب استهلاكنا وإنتاجنا وعملنا وتعاملاتنا، وككل ثورة لها أوجه وأبعاد متعددة، بعضها إيجابية ومشرقة وأخرى سلبية قاتمة، تحمل في طياتها مخاطر ومحظورات إذا أطلق لها العنان فلسوف تؤدي إلى عواقب وخيمة. وأنا أحصر كلامي هنا في الجانب الإيجابي لهذه الثورة الرقمية، والذي له صلة مباشرة على وجه التحديد بتعلم اللغة العربية ومتعلميها لا غير. ومن طريف ما يذكر الحديث حول العصر الرقمي، فمن طريف ما يذكر بخصوص الثورة الرقمية أنها في جوهرها عبارة عن تطبيق مبدأ الخوارزميات المنسوب إلى العالم المسلم محمد الخوارزمي، الذي وضع علم الجبر والمقابلة والتفاضل، وهو الذي غرس أول بذرة للرقمنة digitization الرقمنة، وذلك حين قام بتحويل الجمل والعبارات اللفظية إلى لغة أرقام ومعادلات رياضية، وفتح بذلك إمكانية تحويل اللغة العادية المنطوقة الملفوظة أو المكتوبة إلى ما يعرف الآن باللغة الرقمية digital language. وما الثورة الرقمية الحالية سوى نتاج تطوير علمي وتقني هادف ومتواصل وشامل لتلك الخوارزميات الأولية. فالخبراء في حقل الرقمنة إنما يبرمجون الحواسيب والأجهزة الذكية والأدوات الرقمية الأخرى بتحويل الجمل إلى معادلات ووحدات ورموز، وهي تعتبر بمثابة أوامر لذلك الجهاز المبرمج على تنفيذها. فنحن عندما نضغط مثلا على زر انتر ادخل من خلال لوحة مفاتيح الحاسب الآلي، فكأنما نوجه إليه فعل أمر الذي يتحول تلقائيا بفعل البرمجة الرقمية إلى لغة يفهمها الحاسب في أقل من ميلي ثانية ميلي سكند، وينفذ المطلوب فورا. وهكذا برزت إلى الوجود في هذا العصر الرقمي آلات وأجهزة متنوعة تقوم بالتخاطب بالتحادث والتفاعل وتنفيذ الطلبات وتقديم الخدمات المتنوعة وإنجاز العمليات بالغة التعقيد كان يتطلب القيام بها سابقا عشرات من الناس ومئات من الساعات بل الأيام والأسابيع.
وأكتفي هنا بهذا الوصف المبسط جدا لطبيعة الثورة الرقمية أو العصر الرقمي، فإني لست خبيرا بجوانبها الفنية والتقنية، وإنما يهمني استهلاكها الهادف لأجل تفعيل وتسهيل عملية التعلم والتعليم، وذلك ما أدرك أهميته بالفعل كل إنسان وفي كافة أنحاء العالم خلال جائحة كوفيد-19 المتفشية منذ نحو 18 شهرا، والتي تسببت كما ورد في تقرير الأمم المتحدة بعنوان موجز السياسة التعليمية الصادر في شهر أغسطس 2020، حيث جاء فيه في إحداث أنه تسببت هذه الجائحة في إحداث أكبر اضطراب في المنظومات التعليمية على مدار التاريخ، حيث تأثر بهذا الاضطراب 1,600,000,000 طالب في 190 دولة عبر القارات بسبب إغلاق المدارس ومساحات التعلم والتعليم، فيما نسبته الإجمالية 94% من الدارسين حول العالم، وتعرض نسبة 99% من المتعلمين في الدول ذات الدخل الأدنى من المتوسط لانعكاس أسوأ. ولكن في الوقت نفسه، رغم هذه الآثار السلبية للجائحة، في الوقت نفسه جاءت التقنيات الرقمية، وهذا هو أبرز جانب إيجابي في العصر الرقمي. جاءت هذه التقنيات الرقمية بحلول عملية جاهزة لتنقذ الناس من تداعيات هذا الاضطراب التعليمي العالمي، وذلك بفضل إحدى خصائص هذه التقنيات الحديثة، ألا وهي كونها سهلة التوظيف والاستعمال، أو كما يقال صديقة للمستخدم، أي user friendly وaccessible وuser friendly، لدرجة أن ربات البيوت الأميات أو شبه الأميات بدأنا يستخدمنها بمنتهى اليسر لمتابعة تعلم أطفالهن عن بعد طوال العام الدراسي المنصرم، وذلك إلى جانب تنامي استخدام منصات التواصل وبرامج الاجتماع الافتراضي لعقد الندوات الحوارية كندوتنا هذه، والحفلات الثقافية والمؤتمرات التعليمية والقمم الحكومية عن بعد أضعافا مضاعفة. وبالتالي لقد اكتشف الجميع خلال هذه الفترة على محك التجربة الشخصية كيف أن العصر الرقمي أزال كل الحواجز الزمانية والمكانية، وهدم كل الحدود والقيود الجغرافية، وألغى كل العوائق العملية دون استمرار تلقي وتوصيل المعرفة وأدواتها ومصادرها، أي مصادر التعلم وممارسة التعلم والتعليم على نحو فعال مهما كانت الظروف والأوضاع الخارجية غير مواتية. في هذا الظرف ما دور متعلمي اللغة العربية؟ بكل بساطة هو أن يتحمل المتعلم مسؤولية تعلمه وينكب على الاستفادة القصوى من الوسائل والأدوات الرقمية المتاحة لإتقان المهارات اللغوية أولاً، ثم الانغماس في مجتمع المعرفة العالمي المتدفق بالحياة والتطور والتقدم المستمر. وعليه إن العصر الرقمي في الحقيقة هو عصر التعلم، ليس للإنسان فقط بل للأجهزة والآلات والأنظمة الذكية، وهو بذلك يقتضي استمرارية عملية التعلم في جميع الأوقات وعلى كل المستويات، أي حتى هذا الهاتف وهذا الكمبيوتر وكل الأجهزة التقنية تعتبر أجهزة قادرة على التعلم، learning system, learning gadgets. فهذه تتعلم وتعلم في نفس الوقت. هناك يوجد ما يسمى tutorial، أي دورة تعليمية وتعلمية عندما تشغل أي جهاز. فهذا التفاعل بين الإنسان والآلة للتعلم والتعليم يفتح أكبر فرصة لمواصلة التعلم دون حواجز. وعليه فأول ما أوصي المتعلم أن يكون شعاره هو عش لتتعلم وتعلم لتعيش. أكرر، أقول عش لتتعلم
وتعلم لتعيش، فإن من لم يتعلم سيموت. وذلك ليس فقط من مستوى طبيعة هذا العصر الرقمي، وإنما هو أصلا من مقتضى الآدمية، أي كوننا بني آدم، والإنسانية. فإن أهم درس نستلهمه في إطار الثقافة العربية والإسلامية من قصة آدم عليه السلام هو الإصرار على التعلم دون توقف، بدافع الفضول لاكتشاف المجهول لدرجة اقتحام الممنوع أحيانا، ثم التعلم من الخطأ بالتوبة والعودة إلى مواصلة السير على الجادة القويمة. ولذا قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وقال ابن حجر رحمه الله في معرض تفسيره لقوله تعالى: وقل رب زدني علما، أنه واضح الدلالة في فضل العلم، لأن الله لم يأمر نبيه صلى الله عليه وسلم بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. وقال بعض السلف: لا يزال المرء عالما ما دام يتعلم، أو ما دام في طلب العلم، فإذا ظن أنه قد علم فقد بدأ جهله. وأعتقد أن هذا البيت فهم يدرون أنهم لا يدرون، فسيطلبون دائما أبدا مقتبس من هذه المقولة الحكيمة. ويبدو لي كأن هذه الثورة الرقمية تفجرت لكي تقيم الحجة النهائية على الإنسان بأنه ليس لديه عذر عند الناس ولا عند رب الناس إذا هو لم يتعلم ولم يستمر في التعلم مدى الحياة، بالرغم من كل هذه الوسائل والإمكانات الهائلة والميسرة لاكتساب شتى المعارف والمهارات بأقل جهد وأقل تكلفة، بل ودون تكلفة أحيانا. وذلك أن الهاتف الذكي أو الحاسب المحمول المرتبط بشبكة الإنترنت يحملك أو يحمل إليك أغنى المكتبات العلمية وأرقى البرامج التعليمية والمصادر التعلمية أيا كان موقعها من أرجاء العالم. لذا يصح القول إن هذا العصر الرقمي بأدواته الفعالة والسهلة الاستخدام معا هو عصر التعلم الذاتي بامتياز، حيث الأبواب مفتوحة والوسائل متاحة أمام كل من يمتلك إرادة التعلم أن يتعلم اللغة العربية وغير اللغة العربية متى شاء وكيف شاء وممن شاء. ومما يساعد المتعلمين على حسن القيام بدورهم هذا في الاستفادة التامة من فرص التعلم المتاحة في العصر الرقمي هو الاطلاع على دليل إرشادي لاستخدام التقنيات الرقمية الحديثة الذي أصدره الاتحاد الدولي للاتصالات ITU International Telecommunication Union، وهذه وكالة تابعة للأمم المتحدة، بعنوان مجموعة أدوات المهارات الرقمية. وأعتقد أن هذا المقال سينشر في عندكم في الجامعة في نشرة، ففيها أعطيت الرابط لتحميل من أراد أن يحمله مجانا، فهذا الدليل الإرشادي متوفر على هذا الرابط. ومن مزايا التعلم الذاتي تقول الأستاذة سلمى علي المقبالي مسؤولة تطوير جودة التعليم بوزارة التربية والتعليم في دولة الإمارات أن التعلم الذاتي يعرف بأنه نشاط فردي يقوم به المتعلم بالبحث والاجتهاد للوصول إلى المعلومات بطريقة فردية في الوقت المناسب له، وغير ملزم في أوقات الدراسة في الجامعة أنه الحصة تبدأ من 7 كذا وتنتهي 8، لا، هو يستطيع أن يجدول وقته نهاره للتعلم من خلال الأجهزة الرقمية. وتتعدد أنواع التعلم الذاتي، فمنه ما هو ذاتي مستقل بصورة كاملة، ومنها ما هو موجه حيث يشترك المعلم والمتعلم في تحديد الأهداف والأنشطة والتقويم. والتعلم الذاتي يساعد المتعلم على اكتساب العديد من المهارات، كما أن له مميزات إيجابية عديدة، منها أن المتعلم لا يواجه أي ضغوط أثناء التعلم، حيث يمكنه التعلم في الوقت الذي يقرره ويستغرق والوقت الذي يتناسب مع قدراته. فالتعلم الذاتي يمنحه مساحة أكبر من المحاولة والتجربة، ويساعد التعلم الذاتي الطلاب على اكتساب مهارات أخرى أثناء عملية التعلم، مثل مهارات البحث
والاستقصاء والأهداف، وهي مهارات يمكن تطبيقها في مختلف المجالات الحياتية الأخرى، كما يساعد على تحقيق الاستقلالية المتدرجة، بمعنى تنمية قدرة المتعلم على تحمل مسؤولية تعلمه. ولا أبالغ إذا أستاذ قلت إن أبو صالح، التعلم. بقي من الوقت الوقت انتهى. دقيقتان إن شاء دقيقتان. طيب إذا أنا أختتم في الدقيقة الأخيرة في ختام المقال. أنا أعطيت حوالي أدرجت 15 رابطا لمتعلم اللغة العربية يستطيعون من خلالها الحصول على أرقى المصادر التي لم أحلم بها أنا أيام تعلم ولا أي جيل سابق. قبل 20 سنة لم يحلم بمثل هذه المصادر أن يكون في متناول شخص في قرية نائية في أي بلد من العالم. هناك 17 أو 18 رابطا أدرجت في هذا المقال، وأبرزها فقط أذكر واحدة منها. تعلم. هناك مبادرة تعلم العربية، كن ماهرا بها في بيتك. هذه المبادرة أطلقتها منظمة العالم الإسلامي للتربية والعلوم والثقافة إيسيسكو، وهي تعادل اليونسكو في العالم الإسلامي. من خلال هذه المبادرة تستطيعون جميع الطلاب والمعلمين الحصول على أفضل وأرقى وأحدث البرامج التعليمية والتعلمية التفاعلية من خلال الأجهزة الرقمية. وفي الختام أيضا أبرزت أن اللغة العربية الحمد لله بخير في هذا العصر الرقمي، وحسب الإحصائيات والدراسات الحديثة هي تحتل المرتبة الرابعة في العالم في اللغات العشر المستخدمة. من بين 10 لغات هي الرابعة في استخدامها على الإنترنت وفي الأجهزة الرقمية. فبهذا أكتفي، وأتمنى للجميع التوفيق والسداد، ونتعاهد بأن نكثف استخدام هذه الأجهزة الرقمية لنشر اللغة العربية، لتعلم اللغة العربية ونشرها وجعلها هي اللغة الأولى عالميا في كافة المجالات، مجالات العلم والفن والتجارة والتكنولوجيا والحضارة والثقافة كما كانت أو في أوج ازدهارها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله ولي التوفيق. وعليكم السلام ورحمة الله. 40 دقيقة للسؤال والجواب، ونوفر الفرصة لكم بتقديم الأسئلة. تفضل بالكتابة في غرفة الشاشة. الدردشة ستكون أفضل. تفضل. هناك سؤال مقدم للأستاذ أبو صالح: ما هي الروابط المفيدة المناسبة للعصر الرقمي في تعليم اللغة العربية؟ السؤال مقدم للأستاذ أبو صالح. تفضل أستاذ أبو صالح. هل هناك؟ نعم. هو في الحقيقة أنا ما لم أستوعب من البداية طبيعة الندوة وكيفية أو ما هو الممكن، أني ظننت أن المقال الذي هو سينشر ويعمم على كل المشاركين بشكل ما، فأرسلت منذ أسبوع حسب الموعد المحدد. وتمنيت مثل ما فعل الدكتور مصطفى وكذلك الزميل الخالصين عرض تقديمي لو كان أفضل. فعندي هناك 17 رابطا أنا ذكرت فيها، وهي انتقيتها من عشرات الآلاف وأعتبرها أفضل. فأحاول إذا سمحت لي أن أشارك الشاشة وأعرض هذا العرض، هذا المقال، الصفحة الأخيرة منها، فكي يسجلوا. هل هناك مجال؟ تفضل بالأستاذ أبو صالح. دعوني دقيقة فقط، هذا يختصر الطريق بدلا من أن أقرأ هذه. كيف أختار الملف؟
والله للأسف أنا لا أجد كيف أحمل. الآن كيف أحمل؟ هذا على ديسكتوب عندي. هل يظهر شيء على الشاشة؟ شاشة بيضاء بيضاء. ليس فيها كتابة ولا شيء. إذن باختصار أنا أقول حاليا ما أشرت فيه في المحاضرة عن موقع إيسيسكو. هناك مبادرة باسم تعلم العربية، كن ماهرا بها في بيتك. هذا هو العنوان للمبادرة. اكتبوا على جوجل تجدون موقع إيسيسكو أو إيسيسكو، وهذا يتضمن عشرات المواقع الأخرى. ولكن في محاضرتي هناك 17 موقعا فيها مواقع عالمية ومتخصصة جدا للناطقين بغير العربية، خاصة فيها كل البرامج، منها الجامعة الإلكترونية السعودية ومكتب، ولها برنامج العربية على الإنترنت، هو برنامج متكامل لتعلم اللغة العربية على مستوى دولي. هو فيها كل المعايير الأوروبية والأمريكية هم جمعوا فيها وحاولوا أن يقدموا اللغة العربية من خلال هذا البرنامج، العربية على الإنترنت، وكذلك برنامج آيسيسكو وبرامج أخرى لمركز، ليست برامج بل مصادر التعلم أصدرها مركز الملك عبد الله بن عبد العزيز الدولي لخدمة اللغة العربية. وحسب علمي في إندونيسيا هناك 17 مركزا منسق مع الجامعة الإلكترونية السعودية لبرنامج العربية على الإنترنت. فهذه مواقع مفتوحة وبرامج متاحة لكل من يرغب في تعلم اللغة العربية عن بعد وبطريق مباشر. وأنا أسمح لكم بتعميم مقالي إلى كل المشاركين دون قيد. ممكن تعمموا هذا الPDF فيه هذه الروابط. والحين أرسلت، شخص كان يعرف رقمي وطلب مني فأرسلت إليه هذا الدليل الإرشادي لمنظمة الأمم المتحدة، مجموعة أدوات المهارات الرقمية. هذا دليل إرشادي نشر عام 2018، وفيها تجدون كل المهارات الأساسية والأدوات الرقمية التي يمكن تطبيقها للتعلم والتعليم لأي شيء بما فيها اللغة العربية. فهذا الدليل كذلك متاح من خلال ورقتي هذه، وأيضا يمكنكم تعميمها على الحضور. تمام، نشكركم يا أستاذ أبو صالح. وهناك في غرفة الدردشة السؤال موجه للأستاذ خالصين. هل ذكر الدكتور خالصين مرة أخرى ترتيب الموارد التي يجب تلقينها للطلاب بالترتيب؟ يعني هناك في المواد التي عرضتها آنفا أن مادة التركيب هذا اسم خاص لمنهجنا. يعني هناك تركيب أول في الفصل الدراسي الأول، والثاني في الثاني، ثم في الفصل الدراسي الثالث هناك مادة اسمه النحو. وفي هذا النحو هناك مادة أي مضمون المادة تحت الموضوع الإعراب والبناء وعلامة الإعراب. مع أن هذه المادة المفروض أن يعرف في الأول. نحن عندما تعلمنا كتب النحو ففي أول الباب طبعا أكثرها يتكلم في
al-bina wal i'rab wa aqsamul kalim. Limadza li anna hadhihi hiya asas qabla an yata'allam at-talib al-lughal arabiyyah. Li anna at-talib al-Indonesia mathalan la ya'riful bina wa la ya'riful i'rab li anna al-lughal arabiyyah yahtalifu ikhtilafan ba'idan an lughal Indonesia. Al-Arabiyyah lughatu at-tasrif wal istiqaq wal Indonesia lughatu yani mada lughatul manusamihi agglutinative language ya, yani lughatul tempel, lughatul al-ilsaq ya, ilsaq. Idza ma nuridu an masalan an na'mal kalimatan min kalimatin ukhra fa nahnu faqad yajib an nazid qabla hadhil kalimah mas ziyadatan au ba'daha. Masalan menulis, tulis, tumasara menulis, menuliskan. Wa ghairu dzalika. Walakin fil arabiyyah bijanibi ziyadati al-huruf az-zaidah fa aidan hunaka yani at-taghayyur fi al-asas. At-taghayyur fil asas, fil huruf yani fi al-harakat al-asliyah. Walidzalika la budda an nu'arrifatul lab hadhihi fil awail wa laysa fil marhala ats-tsalitsah. Wa ba'da al-i'rab wal bina tab'an hunaka anwa'ul kalim fi ma fiha fi'lun wasmun wa harfun wa ba'da dzalika al-jumlah al-ismiyah al-fi'liyah wa ila al-akhir. Hadza ma qultu anifan yani anna min ma la yatarattabu fihi taqdimul mawad la ta'atullah fil manhaj. Wa kadzalika aidan hunaka at-tarakib hunaka tarkib wasfi wal atfi wal adadi wa tawqiti hadhihi la tu'allam fi marrah walakin hiya mutafarriqah. Aidan hunaka i'adah fil fasl al-ula mawjud fil thalith mawjud aidan. Hadza ma qultu anifan lakum wa syukran. أستاذ عماد يونس لافي يرفع يده. تفضل بتقديم السؤال بالاختصار. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بارك الله في جهودكم. أنا الأستاذ الدكتور عماد يونس لافي في جامعة بغداد قسم اللغات العربية في كلية تربية البنات. تعقيبي على الأستاذ خالصين بأنه يجعل التركيب مادة مستقلة عن مواد الصرف والنحو، أرى في ذلك شيئا من التعقيد في الدراسة. السبب في ذلك أن الصرف، نحن نعلم أن الصرف هو العلم الذي يدرس بنية الكلمة قبل دخولها في تركيب الجملة، وعندما ننتقل إلى الجملة فندرس الجملة بتراكيبها المختلفة في النحو. حتى أنواع التركيب التي ذكرها، التركيب العددي أو الوصفي أو الإضافي، هذه مواد لها حيزها المستقل في الدراسة النحوية، وفي معظم كتب النحو تأخذ حيزا واضحا في التدريس، فلا أرى مسوغا لجعل التركيب مادة مستقلة. فضلا عن ذلك سيحصل تداخل في ذهن الطالب بين عنوان التركيب الذي يعنيه الأخ الكريم أستاذ خالصين مع مفهوم علم التراكيب الذي له حيزه المستقل في الدراسة البلاغية. الدراسة البلاغية عندما نقول علم التراكيب سندرس المعاني المترتبة عن تغير مواضع الكلمات مع الاحتفاظ بإعرابها كالتقديم والتأخير أو الحصر والقصر وما إلى ذلك. فاقتراحي أنه هذا الأمر يعني يمكن أن يعني يحذف من منهج الدراسة، من مواد الدراسة. بارك الله فيكم، شكرا جزيلا، وشكرا للأخ الكريم أستاذ خالصين. تفضل أستاذ خالصين. Nah, Masya Allah, syukran jazilan ala taqibikum ya Ustaz Al-Karim. Fa ana ma'akum
في نقد هذا المنهج يعني كما أنت لا توافق بوضع اسم التركيب في المادة فأنا أيضا مثل هذا في الأول ولكن هذا الاسم بعدما نحن نشاور في القسم بأن بعض طلابنا بل أكثر من 50% لديهم كفاءة ضعيفة في أسس العلوم النحوية البسيطة حتى والبسيطة فإذا علمناهم مباشرة علوم النحو نحن نرى أنها سيصعب له فلذلك نعطيهم مادة سهلة ولكن هذه المادة تتعلق بالتراكيب النحوية وأيضا بالصرف ولكن نسميه تركيب هذا من بعد ذكر الكل لإرادة ذكر الجزء لإرادة الكل ولكن أنا أيضا ما زلت أنقد هذا ونحن نريد بعد ذلك أن يكون أن نصمم مرة أخرى في تسمية هذا لأن اسم التركيب طبعا لا يدخل في الصرف مع أننا أيضا نريد أن نعلم الطلاب الصرف البسيط التركيب يتعلق بالنحو فقط ولا بالصرف هذا يعني اسم التركيب أنا ممن لم يوافق بهذا ولكن هذا طبعا لأن قد كان قرارا للجامعة ونحن معهم ولكن ربما في بعض الأحيان أو في الأوان الآتية ربما هناك يعني بعض التعديلات في تصميم المنهج أنا سوف سأقترح لهم كما أنت تقترح لنا في هذا وأيضا آنفا قلتم في علم المعاني أيضا هذا يعني يتعلق بالتركيب طبعا ولكن نحن طلاب العربية لغير الناطقين بها نحن الإندونيسيون الذين يتعلمون العربية ليس كمثلكم أنتم عندنا البلاغة فقط نسمع الاسم بعض الطلاب يقولون dan lanukhil ma'ani fi at-tarakib. Taban hada walakin ana ala kulli hal ana mashkurun jiddan ala hada taqib wa al-mudakhalat min ladaikum ayyuhal ustaz al-karim wa syukran. بارك الله فيك أستاذ خالصين أنا أشكرك جدا بارك الله في جهودك. نعم نشكر الأستاذ خالصين والأستاذ الدكتور عماد يونس من جامعة بغداد. السؤال التالي ربما موجه إلى الأستاذ مصطفى فاروق عبد العليم محمود. سؤالي في زمن العصر الرقمي هناك التعليم الإلكتروني والتعليم الحاسوبي كيف السؤال من الأستاذ توفيق الله. سؤالي في زمن العصر الرقمي هناك التعليم الإلكتروني والتعليم الحاسوبي كال والتعليم النقال مال كيف نبينها بالتفصيل ومتى بدايتها؟ تفضل الأستاذ مصطفى فاروق بإجابته. السلام عليكم. التعليم الرقمي بدأ منذ نهاية العصر الصناعي، النهضة الصناعية بدأ بعدها التعليم الإلكتروني، وفي الواقع هو تم تفعيل التعليم الإلكتروني أو التعليم عن بعد بسبب جائحة كورونا. فالتعليم كان محدود جدا في قبل جائحة كورونا، حتى المقررات الدراسية لم تكن أعدت إلكترونيا، الكتاب الإلكتروني لم نطالب به في الجامعات إلا بعد هذه الجائحة. ولكن هو التعليم الإلكتروني منذ أكثر من 20 سنة ونحن نتعلم ونأخذ الدورات ونبدأ في إعداده، ولكن لم تكن هناك الجدية لدى المؤسسات التعليمية في تفعيل هذا النظام إلا من خلال الدورات التي نأخذها أو نعتبر الطلاب
أو جزء من المقرر حوالي 10% في توصيف المقرر نجعله التعليم الإلكتروني، ولكن الواقع أن التعليم الإلكتروني الجدي الذي أصبح هو الفعال أصبح منذ جائحة كورونا. فمع جائحة كورونا بدأنا السؤال المتعلق بذاك السؤال يا أستاذ مصطفى، السؤال من أستاذ نور فائزين: ما رأيكم عن تعلم اللغة العربية من خلال وسائل التواصل الاجتماعي مثل واتساب وفيسبوك ويوتيوب؟ كيف رأيكم؟ يكون عامل مساعد وليس عامل رئيسا. فاللغة العربية فيها جماليات لا يمكن إلا من خلال معلم ومتعلم. فالتعليم هي عملية تفاعلية، هي عملية اكتساب. فالوسائل الاجتماعية اللي هو سواء الفيسبوك أو تويتر وغيرها هي مفيدة، ولكن ليست كأصل وإنما كتنمية ما هو موجود أصلا. فهي تساعد في تطوير اللغة العربية، ولكنها لا تنتج جيلا منتجا للغة. نعم، شكرا أستاذ الدكتور مصطفى فاروق. والسؤال التالي من الأستاذة آمنة عنوش. سؤالي للدكتور أبو صالح: كيف يسهم التعليم الرقمي في مشروع التطوع اللغوي لخدمة اللغة العربية؟ وشكرا. أستاذ أبو صالح. تفضل الأستاذ أبو صالح. تمام. الو. نعم أستاذ، الصوت مسموع. صوت مسموع. نعم. وهل يظهر شيء على الشاشة؟ لا. نعم نعم. ظهر؟ نعم ظهر. طيب، هذه هي الروابط التي عرضتها، سواء للتطوع التعليمي اللغوي وأي خدمة الآن متاحة لأي إنسان. فللأدوات الرقمية دور كبير في كل مجالات الحياة. الآن هناك استشارة طبية، خدمات طبية مقدمة عبر التواصل الاجتماعي، عبر هذه الوسائل. فلماذا لا يمكن تقديم خدمات اللغة العربية؟ وبالفعل موجودة التطوع اللغوي. هناك عشرات حسابات بل مئات حسابات في تويتر وعلى الفيسبوك وفي كل هذه الوسائط والمنصات. هناك أشخاص متطوعون. فللتقنية الرقمية دور كبير في تنشيط التطوع اللغوي والتعليمي والخدمي والتطوع في أي مجال. نحن نعمل مثلا في منذ 18 شهرا إلى جانب التعليم عن بعد. هناك نحن عندنا متطوعون من أصحاب الهمم، وأصحاب الهمم هذا مصطلح في الإمارات أطلق على هذا اللقب على ذوي الإعاقة الحركية والجسدية بأي أنواع كان من الإعاقة، نسميه هنا في الإمارات أصحاب الهمم. فعندنا متطوعون من أصحاب الهمم ويشتغلون عبر هذه السنة كلها عن طريق التقنيات الرقمية، ويتواصلون مع الناس، يقومون بالتوعية عن حقوق ذوي الإعاقة، ويقومون بتقديم مثلا دورات في التدريب على الطبخ وعلى لعب الكرة وعلى حتى الأطفال يقفون أمام الشاشة ويتعلمون الكاراتيه والجودو وهذه الألعاب. المدرب يظهر على الشاشة، وكل هؤلاء متطوعون مجانيين. هذه كلها دورات مجانية يقدمها المدرب عبر الشاشة، وعشرات طلاب من أصحاب الهمم من بيوتهم يطلعون عليه ويتفاعلون معه، ويعلمهم هذه الحركة في الجودو أو الكاراتيه، وهم يتعلمون وهو يصحح ويراقبهم كما هو يحصل في المدارس الآن التعليم. فالتطوع اللغوي فرصة كبيرة من خلاله، ولهذه الأدوات الرقمية دور كبير. فهذه هي روابط منتقاة بعناية جدا بالغة. هناك مثلا أشير
إلى واحد منها. لو رأيتم هذا، لو ترون هذا السهم beyond access net resources، هذا الرابط فقط يتضمن 3 ملايين مكتبة عالمية، 3 ملايين مكتبة عالمية beyond access. مثلا فيها مكتبات عربية وتحتها 5 روابط أو 6 روابط، هذه كلها مكتبات عربية وإسلامية في العالم العربي. العمر يفنى ولا يستطيع طلاب ومتعلمون أن يستفيدوا من كل هذه المصادر المتاحة الآن بالمجان للجميع. وأما الروابط التي هذه فوقها هذه كلها خاصة بالناطقين بغير اللغة العربية. الناطقون بغير اللغة العربية لهم برامج مطروحة تعليمية وتعلمية على مدار الساعة. فالتطوع اللغوي والتعليم وأي خدمة أبوابها مفتوحة، والأدوات الرقمية لها إسهام ملموس لا يجحد. نعم، شكرا يا أستاذ أبو صالح. نرجو الصوت. نعم. معذرة، سؤالي: هل الاستماعية مثالا في ديو العربية هي الطريقة الأولى في تعلم اللغة العربية؟ من يجيب منك؟ قال منك فارس الجلسة. نعم. موجه إلى لا، موجه إليكم ما ذكر السائل. أنت قصدت أن الاستماع نعم، هنا وسيلة نعم، التعلم هناك الأولى. سؤال. نعم. أكيد اللغة يتم تعلمها أساساً عن طريق الاستماع وما يسمى الاكتساب، بمعنى أن الطفل عفوا يا دكتور، الصوت غير مسموع. نعم. نعم، أنا معكم. الاستماع هو الوسيلة الأولى للتعلم، سواء للغة أو لأي شيء، وخاصة للغة أن الطفل يكتسب اللغة بالاستماع. والعرب الأوائل حيث لم تكن مدارس نظامية في العصر الجاهلي كانوا يتعلمون ويعلمون اللغة عن طريق الاستماع، وما زال الناس يستمعون ويتعلمون. فأنا للاستماع دور كبير، مهارة الاستماع والتركيز عليها في البداية. وأيضا الأدوات الرقمية توفر كل هذه التسهيلات. هناك دروس صوتية مسجلة ودروس صوتية سمعية وبصرية مسجلة موجودة بالمقاطع المرئية، فالطالب يستطيع أن يستمع إليها ويردد وراء المتكلم الجمل والعبارات والدروس كلها. فهذا يساعده على إتقان مهارة الاستماع والمحادثة والقراءة في آن معا. فقد تبقى الكتابة لها أسلوب آخر. فالاستماع هي الوسيلة الأساسية الجوهرية في تعلم اللغة واكتساب مهاراتها. تمام، شكرا أستاذ أبو صالح. السؤال التالي ربما موجه للأستاذ خالصين، لأنه يتكلم عن تدريس اللغة العربية لغير الناطقين بها. السؤال: ما أنواع النصوص التي تدرس لغير الناطقين باللغة العربية؟ هل التركيز على الجانب العلمي أو الجانب الأدبي؟ تفضل به الأستاذ خالصين. الصوت أستاذ، افتح، ربما تفتح الصوت. نعم. شكرا جزيلا لأخي السائل. طبعا كما قلت آنفا، نحن في قسم الأدب العربي في شعبة تعليم اللغة العربية في جامعة ملل الحكومية عندنا منهج دراسي، ومنهجنا فيه أهداف، والأهداف
متنوعة منها أدب يتعلق بعلم اللغة بعلوم اللغة وبعلوم الأدب وبالمهارات اللغوية وبتقنية تعليم اللغة وطرق التدريس وبالبحث العلمي. فإذا جامعتنا تؤتي للطلاب كل ما يحتاج إليه بعدما تخرجوا من الجامعة وأرادوا أن يعلموا العربية في الجهاد. فإذا ما أرادوا أن يعلموا النحو أو الصرف في المدارس فعندهم نحن نعطيهم هذه المواد. وإنما يريدون أن يتعلموا أن يعلموا المهارات اللغوية فنحن أعطيناهم. وكذلك إذا أردوا أن يكونوا باحثين في اللغة أعطيناهم أيضا خبرة ونظريات البحثية. وكذلك في نواحي أخرى التي تتعلق باللغة وتعليمها لغير الناطقين بها. وشكرا. نعم، السؤال بقي لنا سؤالان قبل انتهاء المناقشة. السؤال ما قبل الأخير موجه للأستاذ مصطفى فاروق، والسؤال الأخير آخر الأسئلة موجه للأستاذ الدكتور أبو صالح. السؤال للأستاذ مصطفى فاروق: كيف يوظف التعليم في المرحلة الابتدائية أو مرحلة الحضانة في العصر الرقمي، وكيف تتم عملية التقويم الممتاز في التعليم عن بعد؟ السؤال الأول هو بيخص التعليم في المراحل الأولى سواء الحضانة أو التعليم الابتدائي. التعليم عن بعد يكون من خلال إثارة الطفل، الفيديوهات أو الرسوم المتحركة أو القصص شادة الانتباه. ربما يكون التعليم الإلكتروني أو التعليم عن بعد أكثر جدية وأكثر تأثيرا في الطفل إذا استطاع المعلم أن يكسب المادة هذه الأشياء المتحركة سواء الصوتية أو من خلال الصورة أو الأفلام أو القصص. الطفل ينجذب انجذاب كبير جدا لهذه الأشياء، وبخاصة إن كان هناك تفاعل بمعنى تمرينات سريعة من خلال الصور أو إكمال قصص. فيكون ممتاز جدا لو استطعنا أن نأتي بكتب تعليمية، هذه الكتب تشتمل على الصورة والصوت والقصة والأشياء اللي بنتكلم عنها في الأدب العربي اللي هي الصورة الكلية اللي بتحرك الحواس. لو استطعنا أن احنا نخاطب حواس الطفل سيكون التعليم أكثر جدية وأكثر تأثيرا. أما من خلال التقييم، فلو كان حضرتك قصدك على بالنسبة للطفل تقييم الطفل، فهو من خلال لا نريد امتحانات أو ربكة من هذا الأمر الذي يحدث كثيرا في الأسر، وإنما يكون من خلال إكمال أفلام تعليمية، يعني مثل اللعبة بالضبط، الألعاب اللي بنلعبها البلاي ستيشن أو الإكس بوكس أو غيره، نجعل الطفل يدخل اختبار هذه اللعبة، أنه يكمل أدوار ومراحل وأشياء صوتية ويأخذ مكاسب في كل مرحلة من المراحل. فيكون التعليم بهذه الطريقة أكثر جدية، أكثر إثارة، أكثر متعة، يقولون على تعلم اللغة العربية بخاصة. والله أعلم. الصوت سعادتكم مغرق سعادة الدكتور فارس. نعم، شكرا الأستاذ الدكتور مصطفى فاروق على إجابتكم. والسؤال التالي مقدم للأستاذ أبو صالح، الدكتور أبو صالح، الأستاذ أبو صالح: إلى أي مدى يمكن أن ينجح التعليم الهجين في الجامعات العربية، وهل هناك استعداد فعلي وجاهزية لاستخدامه؟ تفضل أستاذ أبو صالح. والله الواقع قد أجاب عن هذا السؤال. هو بالفعل هناك جاهزية بشكل أو آخر بدرجات متفاوتة من بلد إلى آخر ومن مدينة إلى أخرى، ولكن من حيث المبدأ الجاهزية وجدت، كانت موجودة من قبل ولكنها لم تفاعل. الجائحة أجبرت العالم على تفعيل هذه الأجهزة والتقنيات. الآن كل بيت فيه هذا الهاتف الذكي وانتهى، وهناك الحكومات نشطت
من إعقال، وبدأت تطبق في كل المجالات من المستشفيات إلى الخدمات، ليس فقط في التربية والتعليم بل أي خدمة. الآن أنت قاعد في بيتك وتحصل على طعامك مثلا بكل سهولة. سابقا أيضا كنت تحصل عليه، ولكن الآن عن طريق التطبيقات ما يسمى apps، فأنت تستطيع أن تسجل طلباتك للطعام وللتاكسي وللسفر وأي شيء. فلماذا نشكك أو نشك في جاهزية الجامعات أو المدارس؟ هي بالفعل جاهزة. هناك بعض الإشكاليات موجودة، منها رداءة الصوت أحيانا بالتشويش أو هذه المشاكل هي قيد النظر وقيد الاهتمام، وستحل قريبا. وبالفعل هي محلولة في دول متقدمة وفي الأجهزة المتقدمة، لا يوجد أي تشويش. فهناك حكومات تعقد قمم ومؤتمرات وتتخذ قرارات، والآن جلسات برلمانية تعقد عن بعد أو افتراضيا. وكذلك المدارس الراقية فيها لم يحصل أي تشويش، بل حصلت على نتائج عالية جدا من التفاعل والفاعلية بين الطالب والمتعلم في التواصل. فأنا ليس هذه أي إشكالية، المشكلة فقط التعود عليه. هناك البعض ما زال مترددا، هناك البعض مثلا يشير إلى المشاكل المصاحبة، مثل أن يبقى الطلاب في البيت والبيت ضيق وهناك غرفة ضيقة ولا قد لا. هذه مشكلات لا تتعلق بالتقنية بقدر ما تتعلق بالبيت أو بتنظيم الأسر. فالأسرة يجب أن تعي الآن التعليم الهجين أو التعليم الافتراضي ستصبح هي السائد، هذا هو النموذج السائد. الجائحة هي جاءت أعتقد لتقلب كل الأنظمة رأسا على عقب. الآن أدركوا أن الكثير من الأشياء يمكن الاستغناء عنها. فكما أن هناك بعض السلبيات لتطبيق التعليم عن بعد أو الافتراضي أو الهجين، فأيضا لها إيجابيات. مثلا هي توفر الوقت، ساعة أو ساعتين يقضي الطلاب خاصة في مدينة كمومباي أو نيودلهي من البيت كي يصل إلى الجامعة. أخي كان يستغرق ساعة ونصف، ساعة أقل شيء، إذا حصل على الباص المرتبط بالجامعة في موعده. إذا تأخر 2 أو 3 ساعات فقط للوصول إلى الجامعة. الآن عن طريق هذه التقنيات هو يجلس في بيته ولا يضيع الوقت في ذهابا وإيابا، وهذا من طرف واحد، صباحا ساعة ونصف ومساء ساعة ونصف، ف3 ساعات يوميا. هذا هو التوفير. ثم السلامة، ضمان السلامة. الأطفال والطلاب الآن هناك حوادث مرورية كثيرة في الطرق والشوارع. إذا كان طبق التعليم الهجين فأعتقد الحوادث المرورية تقل وسلامة الطلاب ستكون مضمونة. والتكلفة التي تسبب هذه المواصلات، تكلفة المواصلات وتكلفة الأكل والشرب وأشياء كثيرة يمكن توفيرها، بل بالفعل تم توفيرها بعد تطبيق التعليم الهجين أو التعليم عن بعد أو التعليم الافتراضي. فهذه الإيجابيات الضخمة الكبيرة هي تتكهن، مهدت الطريق وفتحت العيون للنظر الجاد في هذا الموضوع وتطبيق والاستفادة الكبرى من هذه التسهيلات. ثم أيضا انظروا إلى جانب المساواة، إلى جانب أن هذا سوى بين الغني والفقير، بين العاري وشبه العاري. لا يحتاج مثلا طالب الآن إلى أن يرتدي الزي المدرسي الغالي ويجلس في بيته بأي زي، وإذا سمح له إذا لم يكن في مدرسة نظامية فلا يحتاج إلى أي زي مدرسي، إلى أي كتب، إلى أي شيء. هو يطلع على الشاشة ويستمع إلى الفيديو ويشاهد ما كتب ويتدرب عليه ويحاكي ويقلد المعلم أيا كان. ولو الآن مثلا هذا الباب مفتوح لأي شخص أن يدخل في قاعتنا ويستمع إلينا ويستفيد منها دون رسوم. لو قبل الجائحة لو عقدنا هذا المؤتمر في إندونيسيا فعلى شخص واحد مثلي وهؤلاء المتحدثين الثلاثة لأنفقتم حوالي 20,000 دولار أمريكي مثلا في السفر والإقامة في الفندق وما إلى ذلك، ثم حجز القاعة في فندق 5 نجوم أو 3 نجوم،
وبعد ذلك الأكل والشرب، كل هذه التكاليف الآن أصبحت خبر كان. فكيف وفرنا هذا المبلغ الهائل؟ المؤتمر ندوة كهذه حيث شارك فيها كما تفضلتم في البداية أفراد من 32 بلدا، من 32 دولة، 32 دولة. تذكرة الواحد من هؤلاء لو سافروا إلى ما لا إلى إندونيسيا فأقل شيء مليار 3. دولار. نعم. فهذا التوفير الضخم كيف ينسى وكيف يهمل، كيف يتجاهل؟ لا يمكن تجاهله. فهذه إيجابيات كبرى لتطبيق التقنيات الرقمية. فهذا التكلفة لكم بالنسبة لكم قد تكون في حدود مئات الدولارات لشراء هذا الزوم وهذا لاستئجار هذه الخدمة البرنامج. الباقي كله مجاني. المشاركون من أي جهة سواء متحدث رئيسي أو الضيوف كلهم بالمجان، دخلوا القاعة واستفادوا من هذا وشاهدوا كل شيء. هناك بعض تشويش بسيط في الصوت وفي التلقي أو الإرسال، هذا يحصل حتى في القاعة الواقعية في الفندق. قد تتعطل بعض الأجهزة ولا يستطيع أحد الحضور أن يستمع إلى الترجمة أو يحضر إلى القاعة لسبب ما. فهذه الإشكاليات موجودة. فأنا متفائل جدا بأن هذه التقنية وتطبيقها في مجال التربية والتعليم آمن ويضمن المشاركة الواسعة للجماهير، وأيضا هو اقتصادي يوفر مبالغ طائلة التي كانت تنفق سابقا على الخدمات وتوفير المواصلات وضمان الكثير من التسهيلات. فهذه الإيجابيات لصالح سيادة هذه التقنية وشيوعها في مجال التربية والتعليم إن شاء الله. شكرا الأستاذ أبو صالح. أهلا. لقد سمعنا صوت الأذان في إندونيسيا، أذان العصر. كيف اللجنة، نكتفي بهذا القدر ولا هل هناك هذا يرجع فرصة لكم. متاحة؟ يرجع لكم. هنا عندنا ما زالت ساعة في الأذان، تقريبا أذان الظهر. عندكم أذان المغرب، أذان العصر. العصر. عندنا الظهر بعد 40 دقيقة من الآن. وفي مصر الدكتور مصطفى يخبرنا متى. ربما السؤال كيف يا أستاذ وحيو؟ لو لم يوجد سؤال آخر نكتفي. طيب ليس هناك سؤال آخر، نكتفي بهذا القدر ربما. وبعد أن استمعنا محاضرات قيمة ومجال المناقشة، السؤال والجواب من قبل المشاركين والمتقدمين لهذا البحث والمحاضرة، فحان الوقت لتسليم الجوائز من قبل اللجنة للمتحدثين الثلاث. تفضل الأخ فارس لو سمحت. الأخ فارس، وهناك هناك في الدردشة يسألون عن الروابط، وأنا أرسلت كل الروابط التي أدرجتها في مقالي. لو تعلن أن الروابط الآن موجودة في الدردشة في ثلاث رسائل أرسلتها مقطوعة من الورقة المقدمة، أربعة رسائل، وفيها كل الروابط التي أشرت إليها بما فيها هذا الدليل لمجموعة أدوات المهارات الرقمية. فيمكنكم جميعا أعلن لهم وكي ينسخوا ويحفظوا عنه. جزاكم الله خيرا. نعم، ظهر في الشاشة الروابط من قبل الأستاذ أبو صالح، وتفضلوا بنسخها. طيب حان الوقت لتسليم الجوائز من قبل اللجنة لمتحدثين الثلاث البارزين المتميزين. تفضل باللجنة. شكرا جزيلا نقول لكم. أيها الجمع الكرام، ننتقل الآن إلى الفقرة التالية
وهي إعلان الفائزين والفائزات الذي سيلقيها على مسامعنا سكرتير قسم الأدب العربي وعلى فضيلة الأستاذ الدكتور محمد أحسان الدين، فليتفضل مشكورا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Sa'aqra' lakum qarar Rais Qism Al-Adab Al-Arabi bi Kulliyatil Adab bi Jami'ati Malang Al-Hukumiyah an Al-Faizin bi kitabati maqalah li talabati Baccalaureus wa al-Magister bi munasab berarti an-nadwah. Bismillahirrahmanirrahim. Keputusan Ketua Jurusan Sastra Arab Fakultas Sastra Universitas Negeri Malang nomor 17.7.1/UN 32.2.5.3/SK/2021 tentang penetapan juara artikel terbaik kategori S1 dan S2 dalam rangka Seminar Nasional Bahasa Arab Mahasiswa kelima tahun 2021. Setelah menimbangnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan menetapkan mahasiswa sebagai pemenang artikel dalam rangka Seminar Nasional Bahasa Arab Mahasiswa kelima tahun 2021 ini. 2. Memberikan penghargaan atas prestasi yang dicapai. 3. Keputusan ini tidak dapat diganggu gugat dan mulai berlaku pada tanggal ditetapkan.
Ditetapkan di Malang pada tanggal 17 Juli 2021. Ketua jurusan Dr. Hani Mahliatus Sihah M.Hum tertanda. Lampiran SK nomor 17.7.1 UN 32.2.5.3 garis miring SK garis miring 2021 tentang penetapan juara artikel terbaik kategori S1 dan S2 dalam rangka Seminar Nasional Bahasa Arab Mahasiswa kelima tahun 2002. Pemenang kata tu juara 1 atas nama Iqbal Fathi Izzuddin dari Universitas Negeri Malang dengan nilai 93,4. Juara 2 diraih oleh Arya Wahyu Pratama dari Universitas Negeri Malang dengan nilai 91,8. Juara ketiga diraih oleh Muhammad Ahsan Thorik dari Universitas Negeri Malang dengan nilai 90,6. Yang kedua, pemenang kategori S2. Juara 1 diraih oleh Fatoni Arifandi dari UIN Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember dengan nilai 91,7. Juara 2 diraih oleh 49 dan juara ketiga diraih oleh Ahmad Yasir Amrullah dari UIN Jember dengan nilai 88,2. Ditetapkan di Malang pada tanggal 17 Juli 2021. Ketua jurusan Dr. Hani Mahliatus Sihah tertanda. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.